السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ताल्लुक कायम हो गया। هل وصل نشأ الاتصال؟ فأريد أن أقدم الاعتذار لما حصل يوم الأمس، दर्श नहीं हो सका था وبسبب ذلك لم نستطع डिस्टेंटाना عقد الدرس، وسبب ذلك أن الصحن الفضائي الذي يبث هذه الدروس كان قد انقطع البث، وبسبب تعطل السيارة فكان الأعمال طويلة، وهذا الفريق وأخذوا هذه السيارة إلى المصنع وعادوا من هناك في الساعة 10 ليلا، فكانت الأعمال طويلة. فالآن أنتم عرفتم أنه ماذا حدث، فهل أخذتم معكم بعض الأجهزة الزائدة احتياطا؟ इतनी जल्दी इसको बेचना لكن هذا كان يجب ألا يتعطل في هذه السرعة، كان يجب عليكم أن تتكلموا مع الشركة، فهم لم يأخذوا منا الأجر، لكن يجب أن تسألوهم ما هو الضمان للمستقبل، كان يجب ألا تتعطل في هذه السرعة. فأعتقد أن هناك نقص في تصميم هذه السيارة، بسبب ذلك حصل هذا النقص. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين ولا يحزنك الذين يصارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. मैंने कहा चिट बहुत पहले लगा दी थी, सब आयतों से पहले गुजर चुकी हैं। إن هذه الآيات قد ذكرت قبل هذا ولم تضع العلامة في الموقع في المحل المناسب، ولا بأس، لا يحدث أي نقص في التلاوة. اليوم سوف نتكلم عن الآية 173 و 74، وكان قد بقي الجزء الأخير من هذه. الآن نقدم لكم الترجمة الأردية لهذه الآيات. الآن يقرأ حضرته الترجمة الأردية لهذه الآيات. الذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم، वो जिन्होंने बहुत अच्छे
काम किए, नेक नमूने दिखाए, يعني الذين أحرزوا الحسنات وقدموا النماذج الحسنة وتحلوا بتقوى الله تعالى فلهم أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم، लोगों ने कहा कि الذين قال لهم الناس إن الناس قد اجتمعوا لكم فاخشوهم डरो फज़ादहुम ईमान। أي خافوهم، لكن هذا الأمر زادهم إيمانا، فبدلا من أن يخافوا هم ازدادوا إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. अल्लाह ही हमें काफी है, إن الله يكفينا وهو نعم الوكيل. मान और साथ इसमें मैं كنت أتكلم أن هناك اختلافا في هذا، وهناك في بعض الشروح والتفاسير बात कहते हैं بعض الناس يقولون أن هذه الآيات التي تلوتها إن لها علاقة ببدر الثانية وليس بحمراء الأسد، والبعض الآخرون يقولون أن لها علاقة بحمراء الأسد أيضا وبدر الثانية أيضا. فهذه الآيات هي من نوعين، أول جزء فريقان، ففريق أول لها علاقة بحمراء الأسد وهذا موضوع ظاهر مبين، والآية الثانية لها علاقة ببدر الثانية وهذا الأمر يتبين بجلاء في هذه الآيات. فإنني أنا أيضا أميل إلى أن لها علاقة قوية، وأن في هذه الآيات هناك لها علاقة بواقعتين ظهرتا بعد عهد، في كلتا الواقعتان تسلطان الضوء على وفاء الصحابة وإخلاصهم وصدقهم. فلو أنهي موضوع عهد دون تبرئة صحتهم لكان غير كافية. يقول الله تعالى إنني قد عفوت عنهم وانتهى الأمر. ثم يصف نفسه بحليم، فإنني قد شرحت لكم أن صفة الحليم لها معنى هنا، أن هؤلاء أن الله يريد أن يؤكد أن هؤلاء الناس هم صالحون وصادقون وسوف يصدر منهم نتائج جيدة جدا، فإن أعمالهم ليست جريحة لدرجة يرد للأبد. فصحيح أن بالنتيجة بعض أعمالهم قد حصل ضرر، لكن الله تعالى قد أفاء ذلك، لأن الله تعالى هو رحيب الصدر وهو حليم وصبور، وهو ينتظر حتى تظهر الحقائق، فهذا هو معنى الحلم. ثم تلك الحقيقة أظهرت ظهرت في مناسبتين أخريين، مرة في حمراء الأسد وثانية عند بدر الثانية، وكلتا الموقعتين مناسبتين منفصلتين. ففي كلتا الموقعتين إن الله تعالى قد ألقى الرعب، وإن الله تعالى فرض الرعب على هؤلاء بشكل مدهش، حتى إن أعداء الإسلام هم أيضا اعترضوا، الذين كانوا إلى الأمس القريب يضحكون أن ما هذا الرعب، هم أيضا يعترفون أنه قد نزل الرعب. فحتى أمير أحمد علي المفسر الشيعي هو أيضا في المرة الوحيدة يعترف أنه كان هناك رعب بدون ذكر علي رضي الله تعالى عنه، وحيث اعترف أنه كان رعب من الله تعالى. فكلا هذا الأمرين بهذا الترتيب وردت. فعندما نتدبر هما معا فلا يبقى لنا أي موضوع آخر. فمن الفضول أن نناقش أن هذه الواقعة تتعلق بفلان وأن فلان بفلان، فإن رأيي هذا الموضوع بين جلي، فليس هناك حاجة لنتطرق إلى هذه البحوث والنقاشات، لكن هناك أبرز العلماء هم أيضا قد تطرقوا إلى هذه البحوث وأخرجوا بعض النتائج، لكن قد تكون وراء ذلك حكمة، لكن لا أعرف لماذا هؤلاء هم اهتموا بهذه البحوث. مع أنني كما بينت لكم إن النتائج بدر إن لهذه الواقعتين أهمية بارزة كنتائج للبدر، فكلاهما لها نتائج فعندما تتأملهما معا يظهر لنا الحقيقة. والآن قبل يومين أو ثلاثة كنت قرأت عليكم مقتبس من المستشرق فيري، والآن أبدأ هذا، حيث يذكر أولا مقتبس المستشرق سيل ما رأيه.
कहता है पहले أولا هو يعطيه القصة الأولى ثم يقول القصة الثانية. فيقول في القصة الأولى، कि ये पहले पढ़ चुका وهذا قد قرأته أولا وربما لم أكمل ولهذا أكرر مرة أخرى، حيث يقول هنا وصل الخبر إلى محمد بعد غزوة أحد أن العدو يتجهز للهجوم إلى المدينة، نادى أن يخرج معه من شارك في أحد، وخرج للقاء العدو وأقام في حمراء الأسد على بعد 8 أميال من المدينة، بحيث كان البعض يحمل البعث الجرحى على الظهور. that they were forced to be carried, but a panic fear having seized the army of Quraysh, they changed their resolution and continued their march home. فمن الغريب أنهم وصلوا إلى حيث كان البعض حملوا البعض الجرحى، لكن هذا لا هو يستخرج النتائج أن القريش هم فزعوا وذعروا لدرجة وأصابهم رعب حتى بدأوا يرتجفون خوفا وخشية، وهربوا من هناك حتى وصلوا إلى مكة مباشرة. فقبل هذا قد ذكر المفسر الشيعي مير أنه عندما سمع صوت جبريل عن سيدنا علي: لا فتى إلا علي ولا سيف إلا ذو الفقار، فهؤلاء الكفار هم هربوا وفرض عليهم الرعب، فهربوا من هناك مباشرة ووصلوا إلى مكة فورا، فلم يتوقفوا في الطريق. فهذا كان الرعب علي في رأي هذا المفسر الشيعي، ولم يكن هناك أي رعب. فلكن عندما سوف أقرأ نصه سوف يتبين أن هؤلاء هم قد توقفوا في حمراء الأسد، وكان النبي صلى الله عليه وسلم كان صحابته أيضا معه، وهنا أصاب العدو الرعب، فهنا لا يذكر رعب علي. فهنا يقول هذا المستشرق: وأخذ محمد البيعة وعاد إلى المدينة ويشيد القرآن إيمانهم وشجاعة الفريق الذين كانوا معه بهذه المناسبة. فأما القصة الثانية فيقول فيها، يقول البعض أن المذكورين هنا هم الذين عاهدوا مواجهة أبي سفيان في السنة القادمة بناء على تحديه لهم، فقد انتظروا لبعض الوقت ثم عادوا لبيوتهم، مع أن القريش خرجوا من مكة ولكنهم لم يصلوا موقع الحرب. Abu Sufyan and the Quraysh, according to their challenge of Badr, where they waited some time for the enemy and then returned home. For the Quraysh, though they set out from Mecca, yet never came so far as the place of appointment, their hearts failing them on their march. फिर यहाँ فهنا تكرار الرعب، يقول إنهم قد انطلقوا من هنا، لكن بعد ذلك ثبت همتهم ولم يتقدموا. وبعد هذا يقول very الآن يقرأ حضرته النص الإنجليزي لهذا المستشرق، بعده سوف يترجم باللغة الأردية وأترجم لكم بالعربي. يقول هذان أمران، هو قال أولا أنه قطع عنده أن هذه الآية التي نفسرها عني الذين استجابوا لله وللرسول إلى الآية عظيم. يقول من المؤكد أن هذه الآية لها علاقة بواقعة حمراء الأسد. والآية الثانية يقول أن يتبين من موضوعها أن لها علاقة ببدر الصغرى، لكن بما أن دعبه الطعن والجرح دائما وهو يعبر، فلهذا يقول أنه يبدو أن الذين هم ألفوا القرآن الكريم هم خلطوا هذين الأمرين، مع أن الموضوع واضح. أين الخلط؟ أين الاختلاط؟ فكلتا الآيتين منفصلة. فهذا يعتبر أن الموضوع أن الموضوعان في آية واحدة، فلكن هذا هو أسلوبه، وأنه يعرف أن الآيتان منفصلتان مختلفتان، وقد اعتبر قبل هذا.
فكيف حصل الخلط؟ فحسب الترتيب، فهناك قصة حصل فورا بعد أحد في امرأة الأسد، والآية الثانية فيها الآية الواقعة الثانية والذي حصل بعد سنة، فأين الخلط؟ فأجيب حالتهم حيث يقولون أنه حصل هذا الخلط على أيدي الذين ألفوا القرآن الكريم. ولقد ذكرت لكم مير أحمد علي الذي يقول لقد خرج جيش المسلمون لمتابعة القريش إلى امرأة الأسد الواقع على بعد 8 أميال، لكن الكفار مع عددهم الكثير مقارنة مع المسلمين لم يتجرأ على مواجهة المسلمين، وهذا يدل على الرعب السماوي. فبعد الوصول إلى هنا جميع المسلمين هم هذا يشركهم في هذه الإشادة، لأنه لم يجد حتى أي رواية ضعيفة التي يستنتج منها أن هذا الرعب كان بسبب علي، لكن بيانه عن بدر الثاني هو أيضا ممتع جدا، وهذا قد ذكرته لكم قصة بدر الثانية. لكنني لما يبدو لي لم أذكر لكم قصة مر زهران، ولا بد أن أخبركم. فقصة بدر الثانية كما بينت لكم أن أبا سفيان عند انطلاقه من أحد كان قد أعلن أننا سوف نوافيكم مرة أخرى، فقال يا محمد موعدكم بدر حيث قتلتم أصحابنا. فحيثما كان يغلي في قلبه أننا قتلنا في بدر، فهذا قال لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وحدد النبي صلى الله عليه وسلم أننا سوف نوافيكم في السنة القادمة. فاستعد النبي صلى الله عليه وسلم وأمر الصحابة بالخروج، ويقول بهذه المناسبة القرآن الكريم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم، فهؤلاء هم الذين قد سبق ذكرهم، حيث قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا، لكنهم بدل من الخوف ازدادوا إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فمن هؤلاء الناس الذين قالوا للمؤمنين هذا؟ فعن هذا هناك بشكل عام يذكر نعيم بن مسعود الأشعري، فيقال عنه أنه عندما عاد أبو سفيان قاصدا البدر ففي الطريق أصابه الرعب الشديد الذي ذكر في القرآن الكريم أننا سوف نلقي في قلوبهم الرعب، فهو بدأ يبحث عن هذا المبرر أنه كيف يمكن أن يعود بسبب هذا الرعب. لأنه لو عاد هكذا بدون عذر لا اعترض عليه أهل مكة بالجبن واتهمه بالجبن، ومن ناحية أخرى كان يخاف بنفس الاتهام من قبل الصحابة أيضا، ماذا سوف يقولون أن أبا سفيان قد جبن ولم يأتي حسب ما وعد. ففكر في أن يخفف المسلمين حتى لا يخرجوا من المدينة ولا يصلوا هم أيضا إلى الموعد فيستوي الأمر. فهو وجد هذا نعيم بن مسعود الأشعري الذي كان قد وصل إلى عنده في سفر، فأغراه ووعده بمكافأة 10 من النوق العشار التي كانت تقدر غالية جدا في المجتمع العربي، فوعده أنه سوف يؤتيه هذه المكافأة إذا أدى له هذه المهمة. فوصل نعيم بن مسعود إلى المدينة، وهناك أشاع هذه الأخبار أنني أتيت من عند سفيان من عند أبي سفيان، فهؤلاء هو قد خرج بجيش كبير، فهؤلاء إراداتهم وعزائمهم قوية وخطيرة جدا، وهم يقولون أنهم سوف يستأصلون أهل المدينة ولن يتركوا أي واحد، وهم هؤلاء مقاتلون مخوفون جدا، فهؤلاء قد خرجوا من مكة قاصدا إياكم، فأمانكم أن تخرجوا من هناك وتنجوا بأنفسكم وتنقذوا أنفسكم، فحتى عليكم أن تخرجوا من المدينة أيضا. فهذه هي الأقاويل والأحاديث التي أشارها. فالقرآن الكريم يقول الناس،
فبشكل عام فمن الممكن أنه ذكر هذه الأمور عند عبد الله بن أبي بن سلول وأصحابه هم الذين قد نشروا هذه الأقاويل، فانتشر هذه الأمور والأقاويل في مدينته. وهناك نجد الرواية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا لم والذي نفسي بيده لأخرجن وإن لم يخرج معي أحد، لأنه لا يمكن أن لا نفي بالعهد، فقد عقدنا العهد مع أبي سفيان وأننا سوف ننجز هذا الوعد، فسوف نوافيه. ثم قرأ هذه الآية حسبنا الله ونعم الوكيل. هذه الرواية فيه ذكر أن 70 من الصحابة استعدوا للخروج معه، وهو امتلك في بموقب 70 شخص. فهؤلاء السبعون هم كانوا يقولون حسبنا الله ونعم الوكيل وحسبنا الله ونعم الوكيل، وهؤلاء هم كانوا يرفعون هذه الأصوات الجليلة القوية، وكل هؤلاء المجاهدين هم كان يستر هذه الأصوات من صدورهم، وكانوا يرفعون هتافات حسبنا الله ونعم الوكيل. لكنني أنا شخصيا لا أقبل الرواية التي تذكر 70 شخص، وسبب ذلك أنني إنما قرأت قبل هذه الروايات التي تذكر 70 فلم أكن أتأكد أنا أيضا، لأن بيان القرآن الكريم هو يكذب هذا. القرآن الكريم لا يقول أن حتى أحد من الصحابة هو جبن وفشل، بل هو يريد أن يذكر شجاعة جميع الصحابة. يقول القرآن الكريم أنه كان وضع الصحابة أنهم كلما هم كانوا يخففون كانوا يزدادون إيمانا. ففي مقابل ذلك الأخذ برواية 70 والقول بأنهم خرجوا 70 فقط، فهذا من السخف واللغو. فيبدو أن هناك بعض الرواة تدخلوا في هذه الروايات والذين هم يتمسكون بال70، فهؤلاء هم ذكروا 70 في قصة حمراء الأسد أيضا، فهؤلاء هم يريدون أن لا تتحقق براءة الصحابة نهائيا. فيبدو أن هناك بعض الرواة قد دخلوا، فهؤلاء لأن في قصة حمراء الأسد أيضا يعتبر كل هؤلاء الرواة أن الجميع الذين شاركوا في أحد هم كانوا قد وصلوا إلى حمراء الأسد. يبدو أن غبيا من الرواة قد تدخل في هذا وهو يصر على عدد 70. فنحن عندما بحثنا في الأمر واستقصينا الحقائق، رغم أننا لا نجد هنا الكتب الكثيرة الوافية المراجع، فوجدنا على كل حال رواية في كتاب سيرة خاتم النبيين للسيد ميرزا بشير أحمد رضي الله تعالى عنه، مذكور في غزوة بدر الموعد، يعني بدر الصغرى الذي حصل في نهاية شوال من العام الرابع من الهجرة، حيث ذكر أن حضرته عليه الصلاة والسلام خرج ومعه 1500 صحابي. هذه رواية مذكور في طبقات ابن سعد. فلهذا من الأمر المؤكد أن جميع الصحابة كانوا مستعدين، حتى إن الذين كانوا قبل هذا ضعفاء هم أيضا قد زال عنهم الضعف، فهؤلاء هم خرجوا جميعا مع النبي صلى الله عليه وسلم. كيف تحققت تبرئة ساحة الصحابة بأي شأن عظيم، وليس مرة واحدة فقط، بل إن مكاسب بدر أصابت الصحابة والمسلمين مرتين، فقد أصاب المسلمين فيوض بدر مرتين، فقد قيل إنكم أصبتم الضعفين. فالآن هذا الأمر جدير بالذكر. في بدر كان قد قيل أنتم أصبتم ضعفين، ضرر ضعفين، ولكن الآن أصابكم نصف منها، فأنتم تقولون من أين هذا؟ فالله تعالى يقول الآن أنا أتولى الأمر، فإنني قد برأتكم، فمني الآن سوف يصيب الرعب في قلوب المشركين مني، فهذا الرعب سوف يتولد من قلوبهم وسوف يغلبهم، يجعلهم مغلوبا. وهنا أيضا زي تحقق مرة أخرى أمر الضعفين. فهنا حصلت مرة أخرى تبرئة الصحابة وتجلى الرعب من أجلهم مرتين.
فلن يبقى هناك مجال لأي منافق أن يتهم الصحابة وأن सहाबा को मुत्तहम कर सकते और इन पर किसी किस्म का इल्जाम فالله تعالى قد تجلى للصحابة تأييدا لهم وثبتهم في الميدان ووفقهم حتى لا يصدر من أحدهم أي فشل في المستقبل أيضا. فهذا هو المضمون، فهذا هو موضوع إصابة الضرر ضيفين في أحد. उनको इस तरह पहुंचा दी जंग ओहद में एक दफा أما في أحد فهذا قد وصلهم الضرر المؤقت وهو كان بسيطا، فمقابل ذلك إن الله تعالى وفقهم أن يصيبوا العدو بضرر ضيفين. اسمعوا الآن ماذا يقول القرآن الكريم. يقول القرآن الكريم أن ردة فعل الصحابة بلا استثناء كان إيجابيا، فحيث زاد إيمانهم कुरान करीम ये बयान करता فلم يقل إيمانهم. فالآن قد أثبت لكم اعتراف فيري ومير أحمد علي أنهم اعترفوا بأنه قد نزل الرعب، ईमान बढ़ने का था, ईमान कम होने का नहीं. فهؤلاء وهم يعترفون أنه نزل الرعب مرتين وليس مرة واحدة. فالآن اسمعوا ماذا يقول المستشرق سيل، فحيث يقول إن هتاف حسبنا الله ونعم الوكيل هذا كان قد رفعه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، فهذا هو اخترعه من عند نفسه. فهو يقول ويتهم أن الصحابة هم كانوا مترددين وكانوا قد يئسوا من الحالة، رغم أن القرآن الكريم هو يقول بجلاء أن الصحابة جميعهم هم قالوا هذا حسبنا الله ونعم الوكيل. انظروا إلى آية، فالآية لا تقول لشخص واحد بل هناك صيغة الجمع حيث قالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، فأنهم بدل من يخافوا زاد إيمانهم وجميعهم قالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. أما الرواية التي تذكر 70 فهي أيضا تقول أن 70 هم كلهم قالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، لكن يبدو أن هذه الروايات هي لم تعجب المستشرق سيل. فهو يقول بما أن محمد عندما رأى التردد من صحابته واليأس فهو قال سواء خرج معي أم لا فإنني سوف أخرج أنا شخصيا في أي حالة كان. فعلى كل حال هو في النهاية شكل موكبا ب70 شخص، فأخذ معه 70 شخص، فكل هؤلاء هم قالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل حال هو بعد زيغ قليل اعترف بأن كل هؤلاء 70 هم كانوا رفعوا هذا الهتاف نعم حسبنا الله ونعم الوكيل. فالمستشرق فيري هو أيضا يوافق معه. أما المستشرق فيري فهو يقول هذا ما حدث، هذه الواقعة حصلت في المدينة. فهو يكتب في تفسيره انطلاقا مما قاله مير أحمد علي. فماذا يقول مير أحمد علي؟ أين ذهبت عبارته؟ حيث يقول أن علي رضي الله تعالى عنه هو وحده كان قد قال حسبنا الله ونعم الوكيل، وكان هذه العبارة وهذا الناس كان موجود عندي هنا، قد لا أجد أين ذهب. على كل حال كان عندي، فعندما سوف أجد سوف أريكم. فحيث يقول وهذا أمير أحمد اللي يقول أنه عندما كان بذل المساعي لتخفيف المؤمنين في المدينة زادت إيمانهم، فهم قالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. ويقول في ضمن هذا أن الحقيقة أن المنافقين عندما أرادوا أن ينشروا الشر والفساد في المدينة كان سيدنا علي رضي الله عنه وحده هو الذي تقدم وقال حسبنا الله ونعم الوكيل، ولم يكن هناك غيره ولا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا الصحابة الآخرون، بل كان علي فقط وحده الذي تقدم وقال حسبنا الله ونعم الوكيل. فلكنه لم يذكر أي روايات ولو كانت ضعيفة، فاخترع من عند جالسا في بيته هذه الرواية. لكن الله تعالى استستر منهم هذا الاعتراف، اعتراف الرعب، فحيث اعترفوا بأن الرعب قد حصل من الله تعالى، لأن الله تعالى هو كان يريد أن يستستر منهم هذا الاعتراف أن جميع الصحابة أصابهم الفيض الإلهي، وإن الله تعالى قد أحسن إليهم ومن عليهم، فلم يكن هناك شخص أو شخصان. فالآن سوف نبدأ الآية التالية. فهذا المرجع لعباس أحمد علي سوف أذكر لكم إذا خذ مني إن بعد ذلك. और एक या दो की बात नहीं हो रही। अब हम अगली आयत में दाखिल होते हैं।
ये आप हवाला दे लेना, मैंने अलग करके रखा हुआ था, वो कहीं रह गया इधर उधर। फनक़लबू बिनिअमतिन मिनल्लाहि व फ़ज़लिन लम यमससहुम सूउन वत्तबअू रिज़वानल्लाहि वल्लाहु ज़ू फ़ज़लिन अज़ीम। यक़रअ हज़रतु तर्जुमा अल-उर्दिया लिहाज़िही अल-आया। नेमत और फजल लेके लौटे। लम यमससहुम सूउन ऐ लम युसिबहुम अय्यु अलमिन वत्तबअू रिज़वानल्लाहि और उन्होंने वहुम कानू कद खरजू इब्तिगा मरदातिल्लाहि तआला फ़क़त वल्लाहु ज़ू फ़ज़लिन अज़ीम। और अल्लाह बहुत बड़े फजल वाला है। यहाँ है इसके बाद होना बाद हादा सौफ़ याती ज़ालिका नस इन्नमा ज़ालिकुमुश शैतानु युख़व्विफ़ु औलियाअहु फ़ला तख़ाफ़ूहुम व ख़ाफ़ूनी इन कुन्तुम मुमिनीन। मुमकिन अन यकूना होना ज़ालिका नस फ़इज़ा वजदतु सौफ़ उरीकुम व हालियन अना अंतक़िल इला हाज़िहिल आया। निअमतुन क़द तकल्लमना अन्हा बित्तफ़सील व अम्मा रिज़वान फ़कलिमत रिज़वान हिया कलिमा आम्मा व कुल वाहिद शख्स कुल इंसान यफ़हमहु अन्नहु अन्न रिज़वान हुवा अहम मिन कुल्लि निअमतिन व इन अन युहरिज़ल इंसानु अय्य अमलिन इब्तिगा मरदातिल्लाहि तआला वला तमअन फ़ी अय्यि निअमतिन फ़हैसु यंसरिफ़ुल इंसानु इला अमलिन युअद्दी इला हुब्बिल्लाहि तआला व यतअक्कदुल इंसान अन्न अल्लाह तआला क़द उअजिब बिहाज़िल अमल फ़नहनु निलना क़ुर्बहु। फ़क़द वरद फ़ी मुफ़रदात लिर्राग़िब अन्न कलिमत रिज़वान यख़ुस्सु लिल्लाहि तआला फ़क़त लिरिज़ाइल्लाहि तआला फ़क़त फ़ला यूजद लम यरिद हाज़ा फ़ी ग़ैरिल क़ुरआनिल करीम सवाअन क़ील रिज़वानुल्लाहि अम लम युक़ल फ़अल मुराद मिन्हु अल रिज़ाउल इलाही। युख़व्विफ़ु हुना वरद कलिमत युख़व्विफ़ु फ़िल क़ुरआनिल करीम वरद युख़व्विफ़ु अन्न शैतान युख़व्विफ़ु औलियाअहु ऐसे वरद ज़ालिकुमुश शैतानु युख़व्विफ़ु औलियाअहु फ़हाज़ा मफ़ूल बिही फ़अन्हु यक़ूलु अल-अल्लामा राज़ी बित्तफ़सील क़द ख़ाज़ फ़ी निकाश तवील अन्न हाज़ा अल-फ़िअल यततलब मफ़ऊलैन मफ़ऊल फ़कमा नक़ूलु फ़िल लुग़ा अल-उर्दिया अन्न फ़ुलाना युख़व्विफ़ु अल-जिन्न फ़हुना फ़िल लुग़ा अल-उर्दिया नल्जअ नुत्तर्रु इला अन नदुस्स कलिमत से أو كلمة حرف جر لكن باللغة العربية نستطيع أن نستخدم مباشرة مفعولين فحيث يقال للأول المفعول الأول والمفعول الثاني. فهذا التعبير العربي حيث يمكن المفعولين لفعل واحد فهذا يخفف من نفس هذه الفئة. जब हम कहते हैं फलां शख्स फलां को डराता है فالآن يشرح حضرته كلمة يخوف كيف نترجمه ونفسره باللغة الأردية وما الفرق بين خاف وخوف ومثل هذه الأمور باللغة الأردية. يشرح كلمة تخويف. أولياءه بما أنه مفعول به فهذا مفعول ثاني فبهذا المعنى أن الشيطان هو يخوف المؤمنين أولياءه أو يمكن أن يقول يخوف الشيطان أولياءه من أمر آخر فهنا مفعول واحد فقد تطرق إلى هذه البحوث الكثيرون فليس هناك ضرورة لأذكر كل هؤلاء المفسرين فمعظمهم قالوا أن هناك كلمة معزوفة. يخوفكم أولياءه أي الشيطان يخوفكم أولياءه. فإن الإمام رازي هو يميل إلى هذا أن هناك مفعول واحد فقط وهو أن الشيطان هو يخوف أولياءه فهذا أفضل ويناسب الوضع هنا يناسب الحال.
فلسنا بحاجة إلى أن نعتبر أي حذف هنا. فسيدنا المسلم الموعود رضي الله تعالى عنه هو أيضا تبنى هذا المعنى وقال: انظروا الشيطان هو من عنده يريد أن يخوف المؤمنين، لكن تزهق نفوس أتباعه فهم أيضا يرتجفون خوفا. فهذا هو الموضوع الذي بينه القرآن الكريم، حيث يقول: انظروا إن الشيطان هو يخوف أولياءه. فالسؤال هو من يحاول أن يخوف الأولياء، لكن الحالة الحقيقية أن أتباعه هم يخافون ويرتعدون خوفا. فهنا ينشأ السؤال: لماذا يخوف أولياءه؟ فهناك مبرران وسببان. والسبب الأول الذي ذكره سيدنا المسلم الموعود أنه كان يريد أن يخوف النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه، لكن تزهق نفوس أتباعه أي الذين كانوا الضياف هم قد خافوا، أما المؤمنون القويون فهم زادوا إيمانا. والسبب الثاني الذي قدمه المفسرون الآخرون وهو أن الشيطان هو دائما يخوف أولياءه، والذين ليسوا أولياءه فكيف يمكن أن يقبلوه؟ فهو دائما يغدر بأتباعه ويخونهم، فالذين هم يتبعونه ويقول لهم فيخوفهم دائما ويحذرهم، وعندما هم يخافون هو ينصرف عنهم ويقول: أنتم صدقتموني، أنا كنت أمزح، هكذا. فالشيطان دائما يصيب منه السوء دائما والضرر أيضا، فهذا الضرر وهذا السوء يصل إلى أتباعه وأصحابه فقط، لأن الذين هم عباد الله تعالى فليس عليهم السلطان له، فهو لا يسعه أن يضرهم. فإن صداقة الشيطان دائما يؤدي إلى الخسائر. فبهذا المعنى هنا المفعول أول فقط، مفعول واحد فقط هو أفضل. انظروا ذلكم الشيطان الذي يخوف أولياءه. فيا أتباع محمد صلى الله عليه وسلم لا تخافوهم، لا يليق بكم أن تخافوهم. هنا أيضا ضميرهم يعود إلى الأولياء. فهنا نشأ البحث الجديد أن الأولياء كما قال بعض المفسرين، وإنني أنا أيضا أميل لهذا، أن المراد من أولياء أن تخفيف الشيطان أولياءه، فلا تخافوهم وخافوني. فما المراد من تخافوهم؟ ضميرهم أين يعود؟ فالمراد من هذا الضمير هم ذلك العدو الذي يخوف الشيطان، فليس المراد هم أتباع الشيطان وإنما العدو، حيث كان يخوف الشيطان العدو، حيث كان يقول إن هناك عدو كبير هو يأتي إليكم فخافوهم. فهو يريد أن يقضي عليكم فلا تقفوا هنا بل اخرجوا حتى من المدينة وإلا سوف يقضى عليكم فتهلكون. فالله تعالى يقول: إن الشيطان هو يخوف أولياءه. فيا أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم لا يليق بكم أن تتأثروا بأقواله وتخافوهم. يعني الشيطان يقول لكم يجب أن تخافوا هؤلاء الأعداء، يعني كفار مكة، فلا تخافوا هؤلاء الأعداء وخافوني إن كنتم مؤمنين. بنعمة من الله بفضل لم يمسسهم سوء. فهنا قد مرت واقعة حمراء الأسد، والآن ننتقل إلى ذكر بدر الصغرى. فمن هذا المنطلق يقول الله تعالى: فانقلبوا بنعمة من الله بفضل، يعني ذلك الفضل الإلهي لم يقل بل يزداد يوما فيوما. ففي حمراء الأسد صحيح أن الصحابة قد أصيبوا بألم حيث وصلوا هؤلاء إلى هذا الموقع في حالة الجرحى، حيث كانوا يجرون أجسادهم الجريحة فكانوا متألمين. لهذا إن الله تعالى يقول إن الله تعالى قد ألقى الرعب على قلوب الكفار، لكن المؤمنين هم أيضا تضرروا نوعا ما. لكن في هذه المناسبة إن الله تعالى قد نجاهم من كل أنواع الألم والحزن والجرح. فهؤلاء قد خرجوا مبارزين وكان عددهم ضعفين،
فلكن العدو لم يتشجع للخروج إليهم. وبالإضافة إلى ذلك هؤلاء قد جنوا الفوائد والأرباح الأخرى والمكاسب الأخرى، أي يعني عندما ينتصر يكون الانتصار في الحرب فالفاتح ينال الغنائم. فهنا أيضا إن الله تعالى قد أكسبهم هذه الغنائم، فهو أن هؤلاء وافقوا السوق هنا والكافلة، فبما أنه لم يأتي أي المقاتل فهؤلاء انصرفوا في التجارة، فيقال إنهم قد جنوا الأرباح التي لم يسبق لها مثيل في ذاكرتهم، فكلما أقاموا الصفقة كانت رابحة. فالله تعالى يقول نحن كنا نعطيهم هذه الغنائم. فمن الكذب أن هؤلاء هم كانوا يخرجون طمعا في أموال الغنائم فتابعوا رضوان الله. هؤلاء هم كانوا قد خرجوا فقط ابتغاء مرضات الله تعالى، فلم يكن لهم أي نية أخرى. لكن انظروا إلى سلوكنا تجاههم ومعاملتنا لهم، أنهم لم يتضرروا ولم يصابوا بأي ألم ولم يخسروا أي أرواح ولم يتألموا ولم يجرحوا. كان سفر قصيرا، فعندما وصلوا إلى هناك لم يكن هناك حرب وقتال، لكن الله تعالى قد أكسبهم الغنائم. فهذه هي نعمة. المراد من النعمة أن النبي صلى الله عليه وسلم وبركاته كما قلت أن النعمة في الحقيقة النبوة. فهؤلاء الصحابة نالوا وفاء النبي صلى الله عليه وسلم، فحيث نالوا لقب الأوفياء إلى الأبد، ثم نالوا فضل الله تعالى. فكلمة الفضل تذكروا دائما، فإن الفضل هو أيضا يسمى يعني الأمر الزائد أيضا، لكن المكاسب الدنيوية أيضا يطلق عليها كلمة الفضل. فإن النعمة كلمة النعمة لها علاقة بالنعم الأخروية والفوائد الدينية، بينما الفضل فيتعلق بالفوائد الدنيوية والفوائد المادية. وكما ورد في سورة الجمعة فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله فإذا كان المراد هنا من الفضل الروحاني، فهو كانوا ينالون هذا في صلاة الجمعة. فماذا كانوا يبتغون هذا الفضل بعد صلاة الجمعة؟ فكان هؤلاء الناس هم ينالون النعمة في الجمعة في الجمعة، لكن الفضل كان بعد الجمعة. فعندما عادوا من صلاة الجمعة فانشغلوا في أعمالهم، فكان فضل الله تعالى ينتظرهم حيث كانوا ينالون البركات الكثيرة. فهنا المعنى للفضل الزائد أيضا والفوائد والمكاسب الدنيوية أيضا. فهؤلاء انقلبوا بنعمة من الله، يعني قرب النبي صلى الله عليه وسلم وفيوض النبوة صلى الله عليه وسلم، وبالإضافة إلى ذلك كسبوا فوائد الدنيا أيضا واتبعوا رضوان الله. فهنا الواو هنا أعتبرها حالية، لأن هذا الموضوع يقتضي أن يعتبر حاليا، فلا يقال إن رضوان الله تعالى يعني ورضوان الله تعالى. فإذا قرأناها عاطفة فمعنى هذا فأنهم واتبعوا رضوان الله، لأنهم لم يتبعوا بعد هذا، لهذا الواو هي أفضل أن تعتبر حالية، مع أنهم في حالة كانوا لم يكونوا يتمنون أي فضل دنيوي، بل كانوا قد خرجوا ابتغاء مرضات الله تعالى فقط، والله ذو فضل عظيم. فهنا قد اجتمع جميع المعاني للفضل، فمن معاني الفضل ما كسبوا فما كان حق لهم، بل قد آتاهم الله تعالى أكثر من حقهم. شكر الله تعالى إن الله ذو فضل عظيم. فهذا الفضل البسيط الذي آتيناكم، لكن عند الله تعالى عند الله تعالى لكم أفضال كثيرة. وبعد هذا القول يقول الله تعالى إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه. فالغريب هنا يبدو أن هذه الآية كان يجب أن تذكر أولا، وإن خروجهم وانقلابهم بالفضل أن يذكر مؤخرا، لكن الله تعالى يقول إن هذا ذلكم الشيطان الذي يخوف أولياءه.
فهذا هو المعنى الأصلي. فالمراد هنا ذكر الله تعالى هزيمة الشيطان، وأخبر أن الشياطين لم يخرجوا مع قافلة النبي محمد صلى الله عليه وسلم فتخلفوا عنه. فإن هذه الجماعة التي خرجت مع النبي صلى الله عليه وسلم هي جماعة الأطهار والقدوسين الذين لا قدرة للشيطان عليهم وهم في غير متناوله. فهذه الإشادة بإخلاصهم ووفائهم. فإن هذه الجماعة التي انقلبت بالنعمة ورضوان وفضل هم كلهم جماعة السعداء وليس فيهم أي شيطان، وكانوا جميعا خالصة الأطهار. فخافوني دائما. فقد مضى حيث قال فلا تخافوهم وخافوني. فالمراد هنا منهم معنى آخر، أن الأناس الذين هم خصالهم شيطانية، فتعلموا منهم الدرس أنه ينبغي أن تخافوا الله تعالى وحده فقط، وهو الذي سوف ينفعكم ولا يضركم شيء آخر. الآن أبحث إذا كان بقي شيء جدير بالذكر فأخبركم. فهناك فقط البحوث للخوف بشكل عام. فجميع المفسرين يقولون بأن أي شيء كان الخوف وما هو الفرق بين النعمة والفضل. فهنا الإمام رازي يقول يقدم بعض الآيات القرآنية لتقديم المعاني للخوف، وفي الأخير هو يقدم نفس النتيجة ويستنتج نفس النتائج، أنه ليس هناك أي شيء حذف، والمراد من الأولياء المنافقون وضعاف الإيمان وليس المؤمنون. فسيدنا الخليفة الأول رضي الله تعالى عنه هو أيضا قد تبنى هذه المعاني، حيث كان يقول إن يخوف أولياءه يعني هو يؤثر في أصحابه وأوليائه فقط. فوجدت في ملاحظات سيدنا المسلم الموعود رضي الله تعالى عنه أن الشيطان كان يخوف المؤمنين، كان يتمنى أن يخوف المؤمنين، لكن الغريب أن أصحابه وأولياؤهم كانوا يسكون، والمنافقون هم كانت تسك أنفسهم. ويليام ميور هو يشيد ولا يجد بدا من أن الإشادة بإخلاص المؤمنين، لكن هذا لم يعجبه، لهذا هو يدس من عنده شيئا، وهو يقول إنه من المحتمل أن محمد صلى الله عليه وسلم كان قد علم بأن قريش لن يحضروا هنا، لهذا هو خرج حضرته صلى الله عليه وسلم إلى هناك، وإلا لما ذهب إلى هناك. فهذه هي الأمور الافتراضية يختلقها هؤلاء المستشركون من عندهم. فهنا الأمر المؤكد أن هؤلاء هم تعلموا، لأن محمد صلى الله عليه وسلم كسب الفتح، نال الفتح العظيم. فهؤلاء من دعب هؤلاء المستشركين أنهم يطيلون الألسنة كلما يجدون الفتح للنبي محمد صلى الله عليه وسلم، وكما قلت لكم إن هذا هو دعبهم. لكن هؤلاء هم أطالوا اللسان في غزوة أحد أيضا، مع أنه لم يكن هذا الوضع مناسب لهم. فأما المستشرك فيري فهو يقتبس من تفسير سيل، فتعالوا ماذا يقول سيل. فأما فيري فهنا سكت هنا إلى هنا. الآن قد وجدت النص للمفسر الشيعي مير أحمد علي، حيث يقول باللغة الإنجليزية ما معناه أن أبا سفيان زعيم مكة عندما عاد من أحد كان قد تحدى أنه سوف يوافي المسلمين في السنة القادمة في بدر. فيقول هذا المفسر أن سيدنا علي هو وحده قد تقدم وقبل هذا التحدي، فقال حسبنا الله ونعم الوكيل. Abu Sufyan, the chief of the Meccan army,
had أي changed to attack إن next علي to their brother. رضي الله تعالى عنه وحده هو قد تقبل هذا التحدي لأبي سفيان، وبعد ذلك انطلق معه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أيضا. فما أكبر هذا الهراء وما أسخف هذا القول، فإن هذا القول ليس إن هذا القول حسبنا الله ونعم الوكيل ليس بهذه المناسبة، فبل هو لم يذكر هنا غزوة أحد، بل إن هذا فيما حدث فيما بعد عندما بلغ الخبر أن الناس قد جمعوا لكم، فعندئذ قال المسلمون هذا حسبنا الله ونعم الوكيل. فعندما أرادوا الخروج فجميع الروايات تربط هذا القول بهذه الواقعة. بعض الناس فلا أعرف مير صاحب من أين حصل إلى أين قد وصل، فيقول عندما يقول حسبنا الله ونعم الوكيل فهو قال علي فلم يقل المؤمنون، فهو يقول كأن الله تعالى هو لا يعرف فإنني أنا أعرف فأنا أخبره هذا، فأن علي وحده وقال حسبنا الله ونعم الوكيل. الآن هناك آيات ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. يقرأ حضرته الترجمة الأردية لهذه الآية: لا يجعلك حزينا المساء الذين هم يسارعون في الكفر ولا يعرضك لأي حزن. فكلمة يحزن يستخدم بمعنيين باللغة في القرآن الكريم وفي اللغة الأردية، فهناك حزن وحزن بكسر الزاء وفتحها أيضا، والمفسرون هم قالوا لا فرق بينهما، لكن بعد أهل الكواميس والمعاجم هم فرقوا بينهما وبعضهم قال أن الفرق بينهما أن في عندما يستخدم بكسر الزاء فالمراد هنا الغم فقط والحزن على ما فات، وعندما يكون بفتح الزاء فالمراد منه الخطر لما يحدث في المستقبل. ففي هذا أيضا نوع من الحزن والغم، ولكن الغالب هو الخطر مما قد يحدث مستقبلا. فقدموا مثالا حيث قال قول النبي صلى الله عليه وسلم لسيدنا أبي بكر رضي الله تعالى عنه في غار الثور، حيث قال لا تحزن إن الله معنا، فحيث لم يكن لم يكن فاتهم شيء، فعلى أي شيء كان هذا الغم والحزن، فلأي شيء القلق. فالمراد هنا لا تقلق ولا تضطرب لما يحدث قد يحدث في المستقبل. فكلمة الحزن تطلق على الحزن والغم والخطر في المستقبل أيضا. ففي هذه المناسبة ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر قدم المفسرون كلا المعنيين. فالمعنى الأول أن الكفار الذين هم يسارعون في لانتشار الكفر فلا تحزن إلا ذلك. فالمعنى الثاني أنه لا داعي لأي خوف وخطر في المستقبل، فهم يقدمون السند على الغم في المستقبل. أنه في القرآن الكريم ورد أنه كان يعاسي الكفار وكان يتألم على حالة الكفار ويحزن على ذلك الذين لا كانوا محرومين من الهداية بنتيجة كفرهم به. فقد قال الله تعالى له مرتين فلعلك باخع نفسك، هل سوف تهلك نفسك لأن هؤلاء هم لا يؤمنون بك؟ إلى هذا الحد أنت تواسيهم وتتألم من أجلهم، فلا تهلك نفسك ولا تضر نفسك. بذكر هذه الآيات يقولون أنه هذا الموضوع ورد هنا لا يحزنك الذين يسارعون، أي أن الذين هم يسعون في الكفر فهم لا بد أن يهلكوا. ففي غمهم وفي حزنهم لا تضر نفسك أنت ولا تبخأ نفسك. فالمعنى الثاني أنه لا تقلق ولا تشعر أي خطر بمساعيهم، فدعهم يفعلوا ما يريدون فلن يصيبك بأي أذى فلن يضر الله شيئا. ففي رأيي أن هذا المعنى الثاني هنا ينطبق حسب السياق، وذاك الموضوع هو منفصل.
هنا إن الله تعالى يقول إنهم لن يضروا الله شيئا، فيتبين أن الحزن هنا ليس بمعنى الغم بل بمعنى القلق والخطر المستقبل. فالموضوع ليس للخوف على ما فات بل الخطر من المستقبل، أي لا تعرض نفسك للخطر المستقبل، فدعهم يفعلوا ما يريدون فلن يضروا الله شيئا. فمن هذه الناحية إن الجماعة الإسلامية الأحمدية في باكستان قلوبهم محزونة وحزينة، وهم ينظرون على أن وهم يلاحظون أن شرور الأعداء قد تؤدي إلى فتن كبيرة، فقد تكون هذه الشرور مقدمة لابتلاءات كثيرة، ولهذا هناك بعض القلوب هي حزينة ومتألمة وحزينة على ما فات وعلى ما أصابهم من الخسائر، وهم يقلقون في المستقبل أيضا. وفي هذا الزمن في هذه الآيات هناك رسالة أريد أن أوصلهم، أن الله الذي وعد النبي صلى الله عليه وسلم أنهم لن يضروا الله شيئا، فلا تقلق ولا تحزن، فلا تحسب أن هؤلاء يمكن أن يضروا الله شيئا، كلا لن يضروا الله شيئا، فإن أفعال الله تعالى سوف تستمر. فهنا يبدأ المعنى الثاني للحزن، فهو أنه لن يتضرر أفعال الله تعالى بمساعيهم، فإذا أصاب صدمة بعدهم فلا تقلق على ذلك ولا تحزن على ذلك، لأن الصدمات التي تصيب في سبيل الله تعالى فهي تجلب الفيوض والبركات والسعادة، وإن الذين هم يواجهون هذه الصدمات فهم يواجهونها بمنتهى البسالة والشجاعة، أنهم راضون برضا الله تعالى. فإنني أقول للجماعة الإسلامية الأحمدية في باكستان أن يتعلموا درس من هذه الجماعات، وقد سبق أن تعلمتم مرارا، فيجب هناك حاجة لأن تذكروا هذه أنه لن يضر الله شيئا، فمهما أجلبوا عليكم بخيلهم ورجلهم لن يضر الله شيئا ولن يتوقف تقدمكم، وسوف تخرجون بعد كل ابتلاء بازدهار أكبر وستجنون تقدم أكبر، فإن الغلبة والانتصار قدر لكم، فإن كل سعي لهم سوف يخيب في نهاية المطاف، فلن يتعفكم أبدا، فسوف تنالون التقدم وتكسبون التطور. فهذا التاريخ ليس قديما، فهذا يعاد، فتاريخ زمن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يعاد في التاريخ، فأنتم تشاهدون وتنظرون ما كيف بذلوا الجهود في 74 ثم في 84، لكن ما هي النتائج؟ فهل مساعيهم ومحاولاتهم أضعفت الجماعة الإسلامية الأحمدية؟ كلا، بل إن الجماعة الإسلامية الأحمدية خرجت بعد هذا بتقدم مذهل، حيث لا تجد لهذا التقدم مثيلا في تاريخ الجماعة ولا في تاريخ الأديان إذا تدبرتم، فحيث لن تجدوا مثالا لهذا التقدم الهائل بهذه القوة. فهذا التقدم وهذا الازدهار كان مقدما لخدام محمد صلى الله عليه وسلم في السابق، والآن مرة أخرى قدر للآخرين من خدامه أن يتقدموا بهذه السرعة الهائلة. انظروا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم كان سرعة انتشار الإسلام بطيئة، لكن بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم في عهد عمر رضي الله تعالى عنه انتشر الإسلام بسرعة هائلة، حيث حدث الانقلاب في كل سعيد، فنحن نمر ونعيش ذلك العهد، فمن فضل الله تعالى لا داعي لأي حزن ولا قلق ولا خطر، فليس لأي معنى للغم والحزن، إنهم لن يضروا شيئا، فهذا قد قدر لكم، فليس بوسعهم أن يقدروا أن يغيروا هذا المقدر، فلن يضروا الله شيئا في أي حال من الأحوال. يريد الله لا يجعل لهم حظا في الآخرة. هذا الكلام عظيم جدا. انظروا كيف ما أرفع وما ألطف هذه النكات، حيث تخرج النكات من النكات، حيث يستمر هذا الموضوع. ففي الظاهر يزعم الإنسان أنه لا علاقة في هذه، ليس تعلق ولا ترابط في هذه الآيات، لكن الكلام الإلهي القرآن الكريم هو مرتبط، فكل هذه المعاني لها علاقة بعضها ببعض. لن يضر الله شيئا، فكما قلت لكم قبل هذا
उनको أنه يمكن मिल सकता है أن تصنع لهم فرصة أن يؤلموا ويؤذوا المسلمين، لكنهم لن يستطيعوا أن يوقفوا أفعال الله تعالى، فلن يضروا الله شيئا. لهذا उनको कुछ भी नहीं मिलेगा. هذا القول أنه لن يجنوا مساعيهم في هذه الدنيا هذا ليس صحيح، بل إن مساعيهم يمكن أن تصيبكم بنوع من الإذى، لكن المصير والعاقبة لكم. فهذا الوعد الحاسم القطعي لا يمكن أن يغيروه، أن الله تعالى هو ورسوله ليغلبن. ثم قال يريد الله ولا يجعل لهم حظا في الآخرة. إن الله تعالى يقول إنه لن يبقى لهم حظا في الآخرة، لكن فهنا لم ينفي نهائيا حظهم في الدنيا، مما يعني أن الاستنتاج من هذا أنه لن يضروا الله شيئا، أنه لن ينالوا أي فتن في الدنيا أيضا، فهذا ليس صحيح. فلن يتسابقوا أي تعمل لشرارتهم هذا ليس صحيح. كلا، بل سوف من الممكن أن يؤذوكم أن يصيبوكم بنوع من العذاب ويسجنوا ويعتقلوا بعض المظلمين ويرسموا بعض فيصدروا بعض القوانين الغاشمة ويضربوا بعض المساكين ويعتقلوهم ويسجنوهم لأنهم قالوا أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم هو صادق، فهذا لا يستطيعون أن يتحملوا ولا يصبرون على ذلك. فإذا كانوا هم يفعلون ذلك فليفتخروا على ذلك، لأنهم بذلك ينالون حظا في الدنيا، فلن يبقى لهم شيء حظ في الآخرة ولهم عذاب عظيم. فإذا بقي لهم شيء فهو عذاب عظيم ينتظرهم في الآخرة. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. يقرأ حضرته الترجمة الأردية لهذه الآية. لقد تحدث المفسرون حول هاتين الآيتين كثيرا، فقدموا آراءهم، فقدموا التوضيحات الكثيرة حيث واجهوا المشكلة أنه لماذا قرر الله تعالى أنهم لن يضروا الله شيئا، حيث مرة قال إنهم لن يضروا الله شيئا، ثم مرة أخرى قال في الآيات التالية إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا. فما معنى هذا التكرار؟ لهذا التكرار فماذا يفيد هذا التكرار؟ المفسرون يقولون أنه في الآية الأولى المراد المنافقون، وفي الآية الثانية المراد من هؤلاء الكفار. فإن الذين هم كفروا والذين هم كانوا أولا كافرين ثم آمنوا ثم طمعا في الدنيا كفروا مرة أخرى وكفروا، فإن هذه الصفقة لن تفيدهم ولن تجني لهم أي أرباح ولن تفيدهم ولن تنفعهم. فلهذا هذا التكرار. لكنني أقول لكم إن هذا هو إن في هذه الآيات موضوع التكرار، هذا الموضوع نفسه يتكرر في كل آيات. الحقيقة أن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه واجهوا العدو مرتين، لكن في كلا المرتين لم يواجهوا ولم يتعرضوا لأي خسارة وضرر إلا بعد الأذى البدني الذي أصابهم في حمراء الأسد. فإن الله تعالى في كلا المرتين أصابهم بفتح عظيم، فلم يتمكن العدو من إلحاق ضرر بهم. فهذه البلاغة والفصاحة للقرآن الكريم حيث يتكرر الموضوع لكنه يشير إلى الأحداث الماضية. فكيف يقول الله تعالى انظروا كيف أن الله تعالى يأتيكم بفضل مرة بعد أخرى، وكيف هو يصيبكم ويكافئكم ويجزيكم مرارا. فيثبت مرارا أن الله تعالى أن هؤلاء لن يضروا الله شيئا، لا يستطيعون أن يضروا الله شيئا، فلن يضروا في المستقبل أيضا. فبالإضافة إلى هذا هناك ما قدمه المفسرون هو المضمون أيضا، هو أيضا صواب أن هناك كفار يسعون لإلحاق ضرر بالإسلام، فينفي الله تعالى هذا أنهم لن يضروا الله شيئا. ثم هناك المنافقون أيضا فهم أيضا يسعون لإلحاق الضرر، فإن الله تعالى نفى ذلك أنهم لن يضروا الله شيئا. يبدو من السياق هنا أن هناك إشارة إلى مساعي الكفار حيث
غالبا أن आयत के सियाक व सबाक से मालूम होता है أنه إشارة إلى كفار أهل مكة والذين اشتروا الكفر بالإيمان، ففي هذا إشارة إلى المنافقين الذين كانوا يعيشون في المدينة وما حولها. فقال إن هؤلاء المهاجمين من الكفار هم أيضا لن يضروكم شيئا، ولا هؤلاء المنافقين الذين هم يريدون أن يصيبوكم بضرر من الداخل هم أيضا لن تنجح مساعيهم أيضا. فهذا ليس بالتكرار، لأن المناسبة مختلفة. فإن الله تعالى يقول إن هؤلاء الكفار والمنافقين كلاهما لن ينجحوا في مسائهم، فلن يضركم أيضا. وثانيا إن التكرار يفيد أحيانا القوة والتأكيد، فلا يكرر القول مصادفة بل بالتأكيد واليقين، يقال لن يحدث هذا لن يحدث هذا. فهذا في كل لغة. فبما أن المناسبة هنا حساسة، فبما أن شرور وتصرفات ومقايد العدو كانت قد كثرت من الداخل والخارج، فيبدو أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخشى ويخاف أن يصيب أن يحدث أي ضرر. ولا يمكن كلا، بل هو عن الله تعالى كان متأكد أنه لا يحدث أي ضرر، لن يضر الله شيئا، بل كان يخاف أن يتعزى أحباؤه وأصحابه. فلإزالة هذا الشعور قرر الله تعالى أن أطرد هذه الفكرة من قلبك، لأنه من المستحيل هذا أن يحدث هذا، لأن الله تعالى معكم، ولن يضر الله تعالى أي قوة دنيوية. فلا يمكن لأي قوة دنيوية أن تمنع دون أفعال الله تعالى. وهذا هو التكرار. هذا التكرار نفسه يستنهض اليوم هممنا نحن أيضا. وهذا التكرار يفيد أنه كما حدث في الأولين أنه لم يجني الأعداء أي نجاح مقابل الله تعالى، فهذا ما يحدث في الآخرين أيضا بإذن الله تعالى، حيث تخيب كل سعي للعدو. وبعد ذلك يقول الله تعالى ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم. فهنا أريد أن أذكر ما علاقة هذه الآية بما قبلها. ففي الآية الأولى يقول يخوف أولياءه، كان الموضوع يخوف أولياءه ولا تخافوا وما خافون، حيث كان الله تعالى نسى هذا. ثم بعد ذلك أي ضرورة كان لهذا القول أنه لهذا الموضوع؟ فأي الخوف من أي شيء خوف؟ فإن الذين قال الله تعالى عنهم مرتين أنه لن يضر الله شيئا، من المستحيل أن يضر الله شيئا. لهذا فإن أولياء الشيطان دعوهم ينخدعوا بهذه المكائد، فلن يضروكم شيئا، فإن الله تعالى معكم ولن يترككم ولن يخذلكم أبدا. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم. إن هؤلاء الكفار لا يحسبوا، فحتى لا يتصوروا أن ما نملي لهم خير لأنفسهم، فإنما العلاقة لهذه الآية نملي لهم لها علاقة بالآية التي ورد فيها ألا يجعل لهم حظا في الآخرة. فما معنى نملي لهم؟ فإن معنى نملي لهم إعطاء المهلة وإرخاء الحبل. فعندما نرخي حبل جمل أو أي حيوان فلكي يستطيع أن يرعى أكثر في مجال أكثر، فهكذا كان العرب يستخدمون كلمة نملي. فمعنى نملي أننا نمهل هؤلاء، فيجب لا يحسبوا أن ذلك خير لهم، لأن هذه المهلة جالبة شر لهم، فهو ليس خيرا لهم. إنما نملي لهم ليزدادوا إثما، فنحن نمهلهم لكي يزدادوا في الإثم والعصيان، فيصلوا إلى هذا الحد الذي إلى آخر حد لقدرتهم على اقتراف الذنب. فهذا الموضوع لها علاقة زادهم. فإن الله تعالى يقول أين ذهبت آية التي ورد فيها زادهم؟ يقول الله تعالى الذين قال لهم الناس وإن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا. فإن المؤمنين هم زادوا إيمانا نتيجة التخفيف، لكن في أي شيء يزداد هؤلاء فهم أيضا يجب أن يزدادوا في شيء. فيقول الله تعالى إنما نملي لهم ليزدادوا إلحادا عدم الإيمان، فيجب أن يزدادوا في قدرتهم على اقتراف الذنب. فحيثما
كتب لهم التوفيق لاقتراف الذنب فليصلوا إلى ذلك الحد الأخير. فعندما هؤلاء يأتون الله تعالى في هذه الحالة حيث تكون الحجة قد تمت عليهم نهائيا فلا يبقى شيئا لهم، فإنما الآية نملي لهم لها علاقة بهذه الآية الأخرى أملي لهم إن كيدي متين. في كلتا الآيتين الموضوع نفسه، إنني أملي لهم لكنني بطشي وكيدي متين، فإنني التركيب والتدبير الذي أبتش بهم وأملي وأخذهم فهو قوي جدا فمتين، لن يستطيعوا أن يهربوا منه ويتخلصوا منه. فنتيجة المهلة أحيانا الناس هم يتهربون ويهربون ويتخلصون، لكن إذا كان الكيد متينا وقويا فلا يتمكنون، فلا يسعهم التخلص والهروب. في الدنيا بشكل عام نحن نرى أن القطة عندما تمهل الفأرة فهي تعرف جيدا أن الفأرة لا يمكن أن تتخلص منه وتهرب منها، فهي تمهلها لبعض اللحظات لكنها تبتش بها فورا. فهكذا إن مهلة الله تعالى قوية ومدبرة ومحكمة، فإن الله تعالى هو غالب وقادر وقدير، فعندما هو يقول أملي لهم فيقول لا تخافوا أن هؤلاء سوف يتخلصون من كيدي، فلا يمكنهم أن يتخلصوا ويهربوا من بطشي، لأن مصيرهم إلي. ففي هذه الحالة في هذه الدنيا أيضا سوف ينالون عاقبتهم، أما عندما سوف يأتي ويحين وقت العقاب فلا تحين مناس، عندئذ لن يتمكنوا من الهروب ولن يتخلفوا ولن يتأخروا عن هذا العقاب، فلا بد أن يبطش بهم. فهذا هي موضوع المهلة وأملي لهم. فيتعلق عن هذا الموضوع تذكرت قصة لسيدنا الخليفة الأول رضي الله تعالى عنه، فأنه تدبر هذا الموضوع مرة، فإنني أتذكر أن هذه القصة وهذه الواقعة لها علاقة بالخليفة الأول أو كان للسيد الخان الشيخ الخان الذي كان معه، أما حسب ما أتذكر أن هذا للخليفة الأول، ولكن لا يهم من كان، لكن الواقعة هي القطعية وهي جزء من تاريخ الجماعة الإسلامية الأحمدية الذي له علاقة بحياة صحابة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، أنه كيف كان يحبهم ويلاطفهم وكيف كان يرد على تساؤلاتهم. المهم هذا الرجل الصالح الذي أذكره وأعتقد أنه كان الخليفة الأول رضي الله تعالى عنه، وأنه تدبر هذا الموضوع، أنه لماذا إن الله تعالى يملي فلماذا يمهل عبثا، ثم بعد المهلة يقول كيدي متين. فلم يفهم ما معنى هذه الآية وما هو المراد وما هو الهدف من ذلك، فطرأت عليه حالة الكشف ورأى الله تعالى في امرأة جميلة هي ترقص وفي يدها كأس، ففي ذلك الكأس هناك شيء من السائل خمر أو شراب، كلما رقصت ازداد هذا السائل في ذلك الكاس، وكانت تقرأ أملي لهم إن كيدي متين، أملي لهم إن كيدي متين، إنني أمهل هؤلاء لكن كيدي متين وقوي. كلما كانت تقرأ هذه الجملة هذه الآية أملي لهم من كيد متين، كانت تزداد كمية هذا الخمر أو الشراب القليل، فكان يرتفع هذا، فهي كانت تحرك دائما هذه الكاس، فلم تكن هذه الكاس تفيض، بل كان يزداد ما فيها شيئا، حتى وصل هذا السائل إلى النهاية. وعندما في الأخير قرأت أملي لهم من كيد متين فادت تلك الكاس، وبعد ذلك فورا وزالت عنه حالة الكشف، وعرف أنه في هذا الكشف كان رد على تساؤله أنه للبطش بكل شخص يجب أن يعطى مهلة لتوظيف قدراته، فليفعل ما يستطيع ما يستطيع أن يفعل. فلهذا الأمر فائدتين: أولا
حتى لا تسمع تتسنى له مهلة، تتسنى له فرصة. عند الله تعالى استعجل ولم يكونوا قد فعلوا ما كانوا يريدون، فلم يكونوا قد استنزفوا الجهود الكاملة. سوف يقول الله تعالى لهم وظفوا جميع قدراتكم قدر ما تستطيعون، وإذا أردتم الوقت فنحن نمليكم ونمهلكم، لكنكم لن تستطيعوا أن تغيروا وتبدلوا القدر لله، لأغلبن أنا ورسلي. لأنه ما لم يؤتي المهلة ما لم يملي فلا تبقى أي متعة للبطش. فالموضوع الثالث أنه قد يمكن أن يقول الإنسان أنه كان هناك احتمال لأن نتوب، وأنه كما زاد هذا الشيء السائل في الكاس كان من المحتمل أن يقل، فلكن الله تعالى هو بطش بنا واستعجل في البطش علينا. إن الله تعالى يقول عندما أنتم قد وظفتم جميع قدراتكم في اقتراف الذنب، والمراد هنا على الصعيد القومي والأممي وليس على الصعيد الفردي، فيقول الله تعالى لن يبقى لكم أي فرصة أن يقول أنه كان هناك احتمال أن نتوب وأن نكف، لأنه إلى أين كان يمكن أن تكفوا وتتوقفوا إذ قد فعلتم كل ما كان بوسعكم. فهذا هو نفس الموضوع الذي قال الله تعالى لفرعون عندما تاب، قال الآن أي هذا ليس وقت توبته، فانتهى وقت توبته، فقد وظفت كل قدراتك على إيذاء المؤمنين، فنحن أريناك آية بعد آية، آية تلو آية، لكنك لم تتب وزللت تؤذي هؤلاء الأبرياء والمظلومين وبلغت هذا الحد الأخير. فبعد بعد ذلك ماذا بوسعك أن تفعل؟ فالآن لم يعود وقت توبته، فالمراد أنه لن يبقى لهم أي عذر أو مبرر لتوبته، فلا يبقى لهم أي شيء يفتخرون به. فبهذا المعنى الله تعالى يقول إنما نملي لهم ليزدادوا إثما، نحن نمهل هؤلاء ليزدادوا إثما وتصرفاتهم الشنية، ولهم عذاب مهين، ولهم عذاب مخزي ومهين، فقدر لهم هذا العذاب. فهذه الإهانات هذا الخزي والعذاب الذي يأخذهم فجأة، فالإنسان عندما يصابون بالكوارث والآفات فلا يبقى هناك موضوع الإهانة، لأن الجميع يبادون، فأمام من أهين أحد وواجه الخزي والهوان، لكن الذين هم يمحلون فيرخى حبلهم فهم يحانون أمام الناس، فهم يكونون ويصبحون عبرة للآخرين. فهذا هو نفسه حال كان للشيخ المولوي إسماعيل الأمرسري الذي كان عدوا لدودا لسيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، فعندما باهل سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام أو ناداه المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام للمباهلة، وبعد نقاش طويل كان كلما كان يكتب إليه المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام كان يقدم الأعذار عذرا بعد عذر، فأخيرا سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام كتب نص المباهلة وقال له وأرسل إليه هذه الرسالة وقال بعد هذا تحت هذا اكتب ما تريد وانشر، وانتهى. فسوف ينتهي الأمر على ذلك، فالقرار عند الله تعالى سوف يكون. فالمولوي في هذه الأيام هم ينشرون الدعاية السامة ضد هذا المباهلة للمسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، فهم يقدمون هذا الأمر الناقص، الحديث الناقص، ولا يقدمون هذا الحديث الكامل. فكذلك مثل هذا هم يضعون الأيدي على بعض الأجزاء ويخفون بعض النصوص، ويقولون انظروا كيف أن ميرزا صاحب قال أن ويقولون انظروا كيف كان ميرزا صاحب قد قال أن الكاذب سوف يهلك في حياة صادق محالة، فانظروا كيف من مات أولا، ولا يذكرون لعامة الناس ما كتبه المسيح الموعود عليه السلام وما فعل المولوي ثناء الله الأمرسري، حيث كان المسيح الموعود عليه السلام قد كتب لك اختيار ولك خيار أن تكتب على هذه الدعوة وهذا النص ما تريد، فيمكن أن تغير وترمم. فلكن المولوي ثناء الله قد كتب في هامش هذا التحرير وهذا النص أننا لا نقبل هذا المعيار وهذا المستوى
القصوى أن الكاذب يهلك في حياة الصادق، وإنما أنا أؤمن أن الكاذب هو يمهل ويملى له، لأن مسلم كذاب هو أيضا قد مات بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، فلهذا نؤمن بهذا، وهذا هو القرار من عندنا. وكتب هذه الآية: والآن انظروا كيف أرخي حبل من، فهذا عند انقسام الهند عاش، وبعد ذلك هاجر إلى سرغودا، وبعد موته نشر ابنه هذا التسري المعلم جدا، حيث الإنسان ينزهل عندما يقرأ هذا. يقول عندما كان تشن الهجوم والهجمات فإن والدي الشيخ سنالا كان يشعل النار في ممتلكاته وعقاره وكل في مكتبته وفي كتبه، وكل ما كان جمع في جميع حياته كان يشعل فيه نار أمام أعينه، فلم يكن يفعل شيئا، لم يكن يقدر على شيء. فهذه العبارة وهذا النص مؤلم جدا ومتحسر. فيقول في هذه الحالة التي يرسل لها هو وصل إلى هنا ولم يسعفه أحد ولم يساعده أحد ولم يمد إليه يد العون، فلم يسأله أحد، فهو مات هنا في سرغودا في باكستان، ولم يحيي أحد ذكره ولم يخلد إنجازاته ولا ندد ذكر هذا، فخذله جميع أوليائه وأصحابه، فهذا هو وعاش بحسرات، فهذا المعنى ولهم عذاب مهين. فهؤلاء الذين هم ينالون المهلة فيكون لهم العذاب المهين. فهؤلاء المشايخ الذين في هذه الآية هم أحياء مثل منظور شنيوتي وغيرهم، هم يفتخرون بأنهم ينالون مهلة، لكن لا يعرفون لأي شيء هم ينالون هذه المهلة. عذاب مهين هو يصيبهم. فردة فعل هذه الذي نراها المخيف، حيث هؤلاء هم يتحدون مع أحمديين الأبرياء، فهم يسجنونهم ويعتقلونهم ويخيفونهم من الموت ويهينونهم ويرفعون ضدهم القضايا الملفقة فحتى يشنكوهم. فلأي شيء، فهذا ردة فعل لأي شيء. فماذا حدث؟ اسمعوا إن انتشار رسالة المسيح الموعود عليه السلام والجماعة الإسلامية الأحمدية التي تنتشر عبر الفضائية الإسلامية الأحمدية، فهذا يشكل لهم عذابا مهينا، فحيث قد عجزوا عن كل شيء، فهؤلاء قد نالوا الهوان، فهؤلاء قد طردوا، قد خابت جميع أعمالهم ومساعيهم. فهؤلاء هم يعترفون وينشرون هذه البيانات بأيديهم، وهم يسيرون وينشرون. وانظروا هذا الذي قد أخرجناها من البيت قد دخل مرة أخرى في بيوتنا، فقد كتب إلي أحدهم، ولا يمكن أن يكون هذا كذابا، لأن الكثير من الذين يأتون من باكستان هم ينقلون لي مثل هذه القاعدة، أن أحد المشايخ عندما عاد إلى البيت وجد أهله وزوجته وأولاده يشاهدون القناة الفضائية الإسلامية الأحمدية. فهذه هي الأحداث كثيرة، حيث الناس هم يشاهدون هذه الفضائية في بيوتهم وفي محلاتهم ولا أحد يستطيع أن يمنعهم. فهؤلاء يعجبون بهذه البرامج لMTA، فبشكل عام هؤلاء هم يشاهدون. فهذا هو العذاب المهين لهؤلاء المشايخ. ثم كانت هناك البيعة العالمية، فكيف تستطيعون أن تقدروا عذاب المهين لهؤلاء الناس عندما يشاهدوا أحداث البيعة العالمية، حيث تجاوز عدد المبايعين الجدد 200,000 في سنة واحدة. فتصوروا كيف لهم هؤلاء في السنة القادمة أيضا سوف تكون البيعة. تستطيعون أن تقدروا عذاب هؤلاء. فإنني أدعو الله تعالى وآمل أن الله تعالى سوف يمكن الجماعة الإسلامية الأحمدية تزدهر وتتقدم كل سنة، فإن أعمارهم إذا كانت تعلت بعد نيل الفتح المؤقت فلكي يشاهدوا هذه الخيبة النهائية. إنما قال القرآن الكريم هو ينطبق ويصدق اليوم أيضا كما كان قد صدق في زمن النبي محمد صلى الله عليه وسلم ببركاته. فنفس هذه البركات للنبي محمد صلى الله عليه وسلم، وإن فيوض وعوده تنالنا اليوم أيضا للآخرين أيضا. إنما نملي لهم ليزدادوا إثما، أي نحن نهملهم لكي يزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. تذكرت أنني لم أشرح لكم كلمات هذه الآية من المعاجم، فالحقيقة فالأصل أنه لم يبقى لنا إلا يومان للدرس، فيعني غدا أو بعد غد، فإنني قد وعدتكم وعود كثيرة علي إنجازها خلال هذين اليومين، وعلي أن أعرفكم بالمستشركين أيضا. لا يمكن أن أعرفكم بالجميع، فسوف أعرفكم بالبارزين فقط الذين أذكرهم، فسوف أفند اعتراضاتهم أيضا.
فهنا كنت لقيت بعض الأسئلة من بعض الناس فعلي أن أرد عليها. فكتب لي أحد الصلحاء من باكستان أيضا من الجماعة أنني قلت في أثناء التفسير شيئا يناقض ما كتبه المسيح الموعود عليه السلام، فعلي أن أوضح هذا الأمر أيضا. ثم الأستاذ نسيم مهدي كتب لي من كندا أن هناك غير الأحمدي هو يتابع الدرس بانتظام، فهو أرسل أيضا سؤال فعلي أن أرد عليها. فسوف أنهي هذه الأمور كلها خلال يومين قادمين بالكاد، فلهذا أكتفي بهذه الآيات ولهذا تركت التفاصيل التي وردت في القواميس وماذا قاله المفسرون وتركتها. فبشكل عام كل ما كان ضروريا ومهما قد شرحته لكم، وإن اليومين القادمين سوف يستغرقان هذه الأمور. فإذا بقي شيء من الوقت فسوف أبدأ الآيات التالية. فخلال هذه الفترة سمعت أنكم أعلنتم أن يوم الجمعة سوف يمشي البرنامج القديم العادي، صحيح هذا أم لا؟ فإذا كان صحيح هذا هو صحيح، يعني موضوع رمضان. ففي يوم الأحد ماذا عندكم؟ ماذا سوف تفعلون؟ فسمعت أن أحدا قال أنه قد صدر الإعلان أنه يوم الأحد سوف يكون البرنامج العادي. إنني سمعت أن العيد في بعض المناطق وفي بعض البلاد يوم الأحد عيد أيضا، فعليكم أن تعدوا بعض البرامج الفورية لهذا. فأرجو أن تخبروني كل هذه التفاصيل قبل الدرس غدا لكي أعلن في الدرس. ثم سأل حضرته عن العيد في باكستان، فربما في باكستان يوم الأحد عيد، فقيل أن هذا يتوقف على طلوع القمر الهلال. فقال حضرته صحيح أنه هذا يتوقف على المر لكن على طلوع الهلال، لكن عندنا هناك محرم مختصين هم بفضل الله تعالى يعرفون الحسابات الدقيقة، وهنا يتيسر لهم هذه الوسائل الدقيقة، فهم يستطيعون أن يقرروا اليوم أيضا أنه هل هناك احتمال لطلوع الهلال أم لا. فأريد أن أشرح لكم عن العيد والرمضان أنه هناك احتمالان عن رؤية الهلال لرمضان والعيد، فإما أن ينظر برؤية العين، والثاني أن يكون أن نتقرر بالحسابات الدقيقة، فسواء نظر أم لم ينظر. فمن هذه الناحية إن الله تعالى قد هيأ لنا هذه التسهيلات للإسلام في هذه الأيام، فليس هناك ضرورة أن يشاهد وينظر في كل أفق، فإنما قاله القرآن الكريم هو لابد أن يتحقق وهو صحيح وصادق أنه حيثما شهد القمر قطعا، معنى ذلك إذا عرفتم يقينا وقطعا أنه هناك احتمال أن يطلع القمر فسوف يبدأ رمضان والعيد. فهذه الوسائل متيسرة عندكم، فنستطيع أن نقرر بالحسابات القطعية أنه هل هناك احتمال أم لا. فبعد ذلك رؤية أم لا هذا موضوع آخر، فشغلوا هؤلاء الأحبة لكي يستعجلوا في هذا ويخبرونا هل هناك احتمال لهذا، فيجب أن تساعدوهم. فقال أحدهم أن في باكستان الحكومة هي تقرر هل طلع القمر أم لا، سواء كان إن أقمارنا سوف تبقى طالعة، إن الله تعالى هو أطلع أقمارنا. فالآن أنا أستأذنكم بقول السلام عليكم ورحمة الله، وإن شاء الله غدا وبعد غد ويوم الجمعة سوف يكون البرنامج العادي، فيوم السبت يكون البرنامج دعاء جماعي، فيوم الأحد إذا كان هناك عيد فسوف نقدم لكم بعض البرامج القصيرة حيث سوف ينشد الأولاد الأحمديون في لغاتهم المختلفة فأناشيد دينية ويصلون على النبي صلى الله عليه وسلم، فسوف يقرؤون القرآن الكريم أيضا. فهذه البرامج القصيرة البسيطة سوف نعيدها. فإذا كان عندكم عيد يوم العيد فسوف تشاهدون في يوم العيد، وفي أوروبا ليوم الاثنين. السلام عليكم ورحمة الله. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم
अल्लाह ताला ने जो ये वादा फरमाया कि मैं तेरी तबलीग को ज़मीन के किनारों तक पहुँचाऊँगा, देखो किस शान से पूरा फरमाया है। की ताने उड़ाएंगे हम, मोहब्बत के नगमात गाएंगे हम, अखुवत की ताने उड़ाएंगे हम। जहाँ तक न पहुँची हो आवाज़ हक, वहाँ जाके कुरान सुनाएंगे हम। जहाँ तक न पहुँची हो आवाज़ हक, वहाँ जाके कुरान सुनाएंगे हम। वहाँ जाके कुरान सुनाएंगे हम, वहाँ जाके कुरान सुनाएंगे हम। जहाँ तक न पहुँची हो आवाज़ हक, जहाँ तक न पहुँची हो आवाज़ हक, वहाँ जाके कुरान सुनाएंगे हम। मोहब्बत के नगमात गाएंगे हम, गाएंगे हम, अखुवत की ताने उड़ाएंगे हम, उड़ाएंगे हम। मोहब्बत के नगमात गाएंगे हम, अखुवत की ताने उड़ाएंगे हम। कदूरत की हों तलखियाँ जिससे दूर, वो मीठे तराने सुनाएंगे हम। कदूरत की हों तलखियाँ जिससे दूर, वो मीठे तराने सुनाएंगे हम। वो मीठे तराने सुनाएंगे हम, वो मीठे तराने सुनाएंगे हम। कदूरत की हो तलखियाँ जिससे दूर, कदूरत की हो तलखियाँ जिससे दूर, वो मीठे तराने सुनाएंगे हम। मोहब्बत के नगमात गाएंगे हम, गाएंगे हम, अखुवत की ताने। The next program on today's schedule is Tilawat. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد
الدين الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد الموصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المعطي المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الغني المغني المعطي المانع الضار مالك الملك ذو الجلال والإكرام. हज़रत मसीह माऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिस तरह बहुत धूप के साथ आसमान पर बादल जमा हो जाते हैं और बारिश का वक्त आ जाता है, ऐसा ही इंसान की दुआएं एक हरारत ईमानी पैदा करती हैं और फिर काम बन जाता है। नमाज वो है जिसमें सोजिश और गुदाजिश के साथ और आदाब के साथ इंसान खुदा के हुजूर में खड़ा होता है। जब इंसान बंदा होकर लापरवाही करता है तो खुदा की ज़ात भी गनी है। हर एक उम्मत उस वक्त तक कायम रहती है जब तक उसमें तवज्जो इल्लल्लाह कायम रहती है।